السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الحلويات الاكثر طلبا عندي. غنشارك معكم حلوى التمر مع جميع الاسرار ديالها، يعني العجينه كيفاش يعني تجينا هكذا هشيشه وكتذوب في الفم، وكيفاش يعني تبقى محافظه على الشكل ديالها ما ديفورماش لينا في الفران. وايضا هاد الغريبه هذه ديال الكنافه حتى هي كتجي رائعه وهشيشه، وبالاخص هاد الحلوى ديال التمر كيسولوا بزاف ديال الاخوات كيلقاو معاها مشاكل، يعني كديفورما ما كتبقاش هاد الرشمه كيف ما رشمناها. اليوم ان شاء الله غنعطيكم جميع الاسرار باش تنجح معكم من اول تجربه. اول حاجه غادي نحضروا هي العقده ديال التمر اللي احتاجيت فيها نص كيلو ديال التمر، معلقه القرفه، وعندي هنا كاس ديال اللوز اللي صهدته غير شويه وطحنته. ضيفوا اي مكسرات عندكم. صافي جمعت دوك المكونات وعجنتهم مزيان. بالنسبه للتمر اللي خدمت به انا هو اصيل، كيكون رطب ما تيحتاجش يعني اننا نضيفوا ليه الزبده، لكن خرجتو يعني في شي نوعيه ديال التمر قاصح. ضيفوا واحد المعلقه هكذا ديال الزبده اللي تكون حيوانيه، وضيفوا ماء الزهر حتى تحصلوا على واحد العجينه اللي رطبه. يعني غادي نشكل هاد العقده كامله كويرات ونخليها جانبا، وندوز باش نحضر معكم العجين اللي غنحتاجو فيه 250 غرام ديال الزبده، وكاس الا ربع ديال السكر كلاصي، وغادي نضيف واحد القبيصه ديال الملحه، وغادي نخدم هذيك الزبده مزيان مع السكر كلاصي غير شويه، لانه هي يعني السنيده ماشي السكر كلاصي ماشي بحال السنيده، ما يحتاجش اننا نديرو شي مجهود كبير، غير ينسجموا لنا دوك المكونات. وغادي نضيف كاس ديال الزيت ونخدم مزيان حتى يبان لي يعني ديك الزبده طرخات. ممكن انكم تخدموا بالهاشوار، الهاشوار الصراحه اللي كانت نوعيه جيده راه كتسهل علينا الخدمه وكتوفر لنا الوقت بزاف. وحتى يعني طريقه الخدمه كتمشي بمرحله بمرحله، هذا هو السر كيخلينا نربحوا الوقت كنخدموا يعني الخدمه اللي كتكون نقيه ومنظمه. هنا ضفت نص كاس ديال ماء الزهر، وغادي نخدمو يعني مزيان مع دوك المكونات. كيبان لكم انه صعيب في الاول انه يندمج مع الزبده، ولكن هي يعطيو الخاطر بشويه بشويه راه دغيا تيندمج معاهم. وكيف ما قلت لكم يعني الطريقه ديال الخدمه راه مهمه، كتربحنا الوقت وكتخلي يعني الخدمه تمشي منظمه. صافي من بعد ما كنخدم هذيك الزبده مزيان حتى كنحس انه ما بقات حتى شي كويرات هكذا د الزبده تخدمات مزيان، كنبدا نضيف الطحين. بالنسبه للكميه ديال الطحين اللي زدت لي هاد العجينه هذه 700 غرام. بالنسبه لهاد الحلوى ديال التمر انا ما كنديرش خميره الحلويات نهائيا، وهي سبب من الاسباب اللي كيخلي الحلوى يعني ديفورما في الفران ويخسر ليها داك الشكل ديالها. وراه واخا مفيهاش الخماره راه كتجي هشيشه كتذوب في الفم. وبالنسبه كنحاول يعني نبين لكم القوام ديال العجين كيفاش داير. هنا انا يعني راه شفتوني خدمت ديك العقده من قبل وكورتها. غندوز دابا مباشره باش نبدا ندير في الحشوه هكذا في الوسط. بالنسبه للبنات اللي بغاو العبار، بالنسبه لهذيك الكويرات ديال التمر فيهم 12 غرام، والكويرات هكذا د العجين ديروا 14 غرام. انا ولفت يعني يدي على الخدمه تندير هكذا عيني ميزاني تجي يعني عبار. نتوما لو بغيتو تعبروا بغيتو الحجم يجيكم يعني مقاد 100%، هذا هو العبار يعني اللي غيعطيكم هاد الحجم هذا. صافي كنشكل هاد العجينه كلها كويرات، عاد كندوز كنبدا ندير الحشوه. هادشي باش قلت لكم راه اي خدمه بالنسبه للناس اللي كيخدموا لي كوموند راه يعني ضروري انكم تخدموا يعني بنظام، تكون كل حاجه تخدموها يعني منظمه. تصايبي العقده هي الاولى تخدميها، صافي يعني تشكليها وتفوتيها وتدوزي في حاجه اخرى باش تربحي الوقت والخدمه يعني تمشي مزيان. من بعد ما شكلت هذوك الكويرات كاملين، نبدا دابا كل كويره غندير في وسط منها العجين، وغادي ندوز يعني لدوك الكويرات كلهم ندير في وسط منهم الحشوه ونديرهم في واحد البلاطو هكذا ونخليهم جانبا باش نسهل عليا الخدمه. وهذيك السده ديال العجين حاولوا انكم تعقلوا عليها، هي اللي كتكون في الاسفل فاش كنكونوا نطبعوا. غادي ناخذ يعني سطح العمل نرش فيه هكذا شويه ديال الطحين باش ما تلصقش معايا ديك العجينه، وغادي نبدا نطبع. كما قلت لكم هذيك السده ديال العجين راه هي اللي درت في التحت، ونبداو نطبعوا بهذا الشكل هذا وراه كتجي رائعه. وهاد الرشيمه يعني عقلوا عليها كيف ما رشمناها دابا فاش غطيب يعني ما تغيرش نهائيا. يعني السر كاين في الطريقه ديال الطياب، غير كملوا الفيديو خطوه بخطوه وراه غادي تنجح معكم ان شاء الله من اول مره تجربوها فيها. غنبقى نطبع حتى نكمل ديك الكميه كامله اللي عندي. بالنسبه للطريقه ديال الطياب، ممكن الا عندكم الوقت وجدوها هكذا بالليل وخلوها تبات ليله كامله كتنشف يعني وراه ما تيخسر ليها والو.
اللي ما عندهاش الوقت أنا نعطيك يعني الطريقة كيفاش طيبيها في البلاصة، يعني كتسالي هكذا طبعيها طيبيها. بالنسبة للفران يعني كندخلوها للفران وهو بارد، ما تنشعلوش هكذا يسخن من قبل. انا هنا راه طبعتها، كانت عندي واحد الغريبات الكنافه، وجدتها حتى ساليتها وبرد الفران عاد درت هاد الحلوه هادي. طيب بالنسبه للطريقه ديال الطياب في الفران ودرجه الحراره، كتكون يعني النار مهيله بحال كيف ما كطيبوا حلوه ديال اللوز، كتكون النار اللي مقتوله، وكنخليو الفران هكذا ما كنسدوش، يعني تنخليو. بالنسبه للفرن انا عندي فرن غازي، كنخليه هكذا محلول شويه ما تنسدوش، وتنخليوها يعني تاخد وقتها في الطياب. هي راه ما تتحمرش بزاف، ولكن تاخد واحد اللون هكذا ذهبي خفيف، يعني كنعرفوها راه طابت. بالنسبه للسكر كلاصي يكون يعني هكذا سبيسيال، ما تاخدوش ديال العبار، يفضل انكم تاخدوا ديال الباكيه. وما كنديرهاش في السكر كلاصي وهي سخونه، يعني هنا راه تقريبا انا طيبتها حتى دازو تقريبا 5 السوايع عاد درت لها السكر كلاصي. وراه شوفوا كيفاش كتجي، يعني راه دخلناها الفران طابت وبقات محافظه على ديك الرشيمه ديالها. وغادي نفتح معكم واحد الحبه باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل. لاحظوا معايا ان الحلوه ديال التمر هذا هو الاختبار ديالها انها ناجحه، باش كتقطعوا بالموس يعني كتقطع معكم بسهوله ما كتفرتتش. يعني خاصها هي تجي العجين ديالها يجي معلك وهشيش، ولكن في نفس الوقت يعني ماشي تقطعوا بالموس وتفرتت، لا خاصها تجي بحال هكذا، يعني تكون عجين اللي هي رطبه وهشيشه ومعلكة. أنا كنتمنى أنكم تجربوها بهذه الطريقة، أنا متأكدة ما غاديش تحشم بكم، لا هكذا المناسبات أو الأعياد، ولا حتى باش تعتمدوها هكذا حتى كوموند في الطلبيات ديالكم. وهاد الغريبات الكنافة بغيت نشاركها معكم، ولكن الفيديو غيجي طويل بزاف. إلا بغيتو الطريقة ديالها خليوها لي في التعاليق ونشاركها معكم. بالنسبة للأسمنة ديال البيع، هاد الحلوة هادي ديال التمر كتخرج ب80 درهم، وهاد الغريبة ديال الكنافة كتخرج ب70 درهم للكيلو. وبالنسبة للعبار اللي عطاتني هاد الغريبة ديال التمر، عطاتني كيلو تقريبا وربع. كما قلت لكم هي ما كتخرجش بزاف، ولكن راه كتجي رائعة. كاين الناس اللي كيخدموها بواحد الطريقة أخرى، يعني بمكونات اللي ناقصين كيف ما تنقولوا، كيديروا مثلا رابعة الزبدة مع 2 كيسان الزيت و2 كيسان السنيدة، كتعطي واحد الكمية كبيرة، ولكن ما كتجيش نفس النتيجة. كتجي واحد الحلوة ديال التمر اللي قاصحة وما زويناش. هاد الطريقة هادي كتجي بها رائعة صراحةً. كنتمنى أن الفيديو ديال اليوم يكون نال إعجابكم، ونكون يعني عطيتكم جميع الأسرار والنصائح باش تنجح معكم هاد الحلوة هادي. وإلا عجبكم الفيديوهات ديالي ما تنسوش أنكم تشتركوا في القناة وتخليو لي تعاليق محفزة هكذا باش الفيديوهات ديالي يطلعوا لبزاف الناس. ومع السلامة إلى فيديو قادم إن شاء الله.